Welcome my dear students. Today we're gonna to make revision on algebra first term for middle 3. النهارده شباب هنحل مع بعض موديل 1 نموذج كتاب المدرسة middle 3 mathematics first term. يلا بينا نبدأ مع بعض عشان منضيعش وقت كتير. أول حاجة شباب عندي هنا number 1 choose the points negative 3 and 4. ده order بير قدامي اهو بوينت جميل اهي. عندي ده first projection ده second projection ده ال x coordinate وده ال y coordinate. lie in the what quadrant. نفتكر يا مستر مع بعض كده يا مستر كوادرنت. انا كان عندي يا مستر كام كواد. نفتكر مع بعض كده نعمل درو هنا للاكسس. عملنا درو كده للاكس اكسس والواي اكسس. كان عندي يا مستر دوت اكس وهنا مستر ده اكس داش اور نيجاتيف اكس وهنا مستر هنا واي وهنا نيجاتيف واي او واي داش. هنا مستر ال values of x positive وهنا values of y also positive وعندي هنا ال value for x here negative and here value of y is also negative. كان عندنا مثلا ال first quad وده مثلا كان ال second quad وده مثلا ال third quad وده ال fourth quad. هبص عندي على البوينت واشوف انا بص هنا مثلا ده مثلا المفروض ده ال x وده ال y. ال x هنا يا مستر ايه negative وال y positive then x negative y positive x negative and y positive. ده انهي كواد ده؟ ايوه second كواد. يبقى هقول له مستر هنا in the second quadrant then I will choose second. تمام يا شباب. طب لو اداني اي بوينت تانية ببدا ابص اشوف هنا برضه اشوف الاكس هنا بوزيتيف ولا نيجاتيف والواي برضه بوزيتيف ولا نيجاتيف. انا عندي مستر فيرست كوادرنت هنا عنده ايه؟ عنده الاكس بوزيتيف اند واي بوزيتيف. طب السكند عندي الاكس نيجاتيف اند الواي بوزيتيف. الثيرد نيجاتيف نيجاتيف. الفورث الاكس بوزيتيف اند واي نيجاتيف. اللي بعدها مستر بيقول ايه؟ ذا بوزيتيف سكوير روت. اول ما اقول لك بوزيتيف سكوير روت افتكر على طول الروت بتاعت ايه؟ ايوه الستاندرد ديفيشن على طول مفيش غيرها هي كانت سكوير روت عندنا. تمام. كان السكوير روت اوف وات؟ يس summation x minus x bar all to the power 2. x bar ده اللي هو المين over any low numbers. تمام. فانا بقول the positive square root of mean of the squares of deviations of values from its arithmetic mean is called what? Yes standard deviation letter C. تمام. سهله جدا شباب. اول ما تشوف قدامك بوزيتيف سكوير روت اعرف على طول اللي هي standard deviation. تمام. وده السيمبل بتاع ده ايه؟ ده السيمبل بتاعها. طيب نمبر 3 جميله جدا. بيقول لي if 3a equals 4b then a to b equals what؟ تافهه جدا. هي بيقول لي مستر هنا على جنب اهوت. هنا شباب بعمل الدرافت بتاعتي كلها. اي درافت هنعملها على جنب هنا. 3a equal 4b. هو عايز ايه؟ A to B. على فكرة A to B هي A over B. الناس اللي فاكرة الريشيو معايا يا مستر ده مثلا بيتكلم عن يونت 2 في الالجبرا. انا عندي مستر A to B هي A over B. طيب انا مثلا هجيب A over B equal 4 over 3. لو قلنا هنا مستر A over B equal كام؟ 4 over 3. يبقى A to B equal what؟ equal 4 to 3. يبقى I will choose 4 to 3. تمام. يبقى A over B equal 4 over 3 يعني A to B equal 4 to 3. Number 4 if nx is 2 and ny2 equals 9. ال nx مستر هنا 2 يعني number of elements for x 2 وال number of elements for y2 equals 9 يعني ال ny بكام لوحدها؟ طب ny2 يا مستر ب 9 يبقى ال ny بكام؟ تمام ب 3 عشان 3 times 3 equals 9. تمام. غير مستر نعمل اريز لهم مش محتاجينهم خلاص. نجي نقول يا مستر هنا n y2 ده معناها ايه اصلا يا مستر؟ معناها ny times ny. تمام. طب ny2 ده هنا ب 9 يبقى ny لوحدها بكام؟ ب 3 عشان 3 times 3 يبقى كده مثلا عندي nx ب 2 و ny ب 3. هو عايز nx times y اهو مثلا او product y سوري ده كارتيزيان product فاقول له برودكت مش تايمز. يبقى اقول له مثلا ان اكس برودكت واي اللي هو مستر ان اكس برودكت ان واي. طب ان اكس مثلا هو مداني جيفن هنا اللي هي 2 تايمز والان واي احنا جبناه بكام؟ ب 3. 2 times 3 equal كام؟ equal 6 then I will choose 6. تمام. Number 5 the range. على طول عود نفسك الرينج هو ايه؟ الماكسيمم minus المينيمم means the greatest value minus the smallest value. Here which was the greatest and what's the smallest? Yes, greatest is here is 9 and smallest is 3. Then range
equals 9 minus 3 equals 6. Then write here 6, then I will choose letter C. Here if y variation directly with x or varies directly with x and y equals 2 when x equals 8. Then y equals 3 when x equal what؟ على طول شباب أول ما يديني هنا direct variation هستفيد يا مستر على طول. افتكر مع بعض يا مستر، لو عندي سنة direct variation عندي هنا ال y varies directly with x، على طول هقول له يا مستر ايه؟ هقول له y1 over y2 equal x1 over x2. طب لو كان يا مستر inversely كنت هقول له y1 over y2 equals الopposite بقى x2 over x1. هنا دايركت فهشتغل دايركت عادي خالص. طيب ال y1 مديلي هنا ب 2 يبقى خلاص يا مستر انا عندي y1 2. طب ال y2 عندي كام؟ ب 3 equals x1 8. طب ال x2 لا دي مثلا انا عايزها هي خلاص هسميها x. واجيبها ازاي؟ كريس كروس. هقول له ال x equals 3 times 8 over 2. نعمل simplify يا مستر. divided to 1 divided 2 equal 4. 3 times 4 equals what? equals 12. يبقى ال x عندي equals ايه؟ equals 12. then I will choose 12. باينة الدنيا كده يا شباب؟ طيب نرجع يا مستر بعض هنا مستر number 2. letter A if x product y equals the set of order pairs here عندي 2 2 2 5 2 7. first find sorry first find y. هنا شو عايز اجيب الواي. طب انا عندي مثلا اكس برودكت واي ادانا ده، يبقى الاكس هي الفيرست بروجكشن والواي هي السكند بروجكشن. طب الواي دي مثلا السكند، مين هنا السكند؟ السكند هنا عندي 2 وعندي ال 5 وعندي ال 7. يبقى اول حاجه يا مستر هقول له على فكره انا هنا مثلا في نمبر 2 A set الواي اللي هي مين يا مستر؟ اللي هي السكند بروجكشن اللي هي 2 وال 5 وال 7. 2 وال 5 والايه وال 7. تاني حاجه هو عايز الواي برودكت اكس. خلاص هعمل الواي برودكت اكس. طب احنا جبنا واي، تعال نجيب الاكس بالمره. الاكس اللي هي مين؟ الفيرست بروجكشن. ابص هنا على الفيرست 2 2 2 اعمل لها ريبيت؟ لا ما ينفعش، هي كتب مره واحده بس. تمام مفيش ريبيت في السيتس يا شباب. تمام خلاص كده مثلا عندي واي وعندي الاكس. هو عايز واي برودكت اكس. خلاص يا مستر بقول له واي برودكت اكس ايكوال. انا عندي الواي هكتبها هنا يا مستر، همشي ستيب باي ستيب مش هستعجل عشان خاطر ما نغلطوش مع بعض اهوت. عود نفسك تمشي ستيب باي ستيب، طبعا في ايديك تعمل الستبس ما تستخسرش عشان خاطر ما تتلخبطش غلطه وانت ما انتش عارف ان انت غلطان اصلا. طب اجي هنا بقى يا مستر الواي برودكت اكس هعمل ايه؟ 2 و 2 5 و 2 7 و 2. يبقى دي مثل الاوردر بيرز بتاعتي 2 2 5 2 7 2. تمام دي مثل واي برودكت ايه اكس. تمام كده. نروح مثلا لتر بي. بيقول مثلا هنا في لتر بي ايه؟ if A B C and D are proportional. طبعا قال لي proportional يبقى اقول له A over B equal C over D equal any constant like M. He want to prove that A over B minus A equals C over D minus C. ده مثلا بال left hand side و right hand side ونحاول نعمل بروف مثلا مع بعض. يلا بينا تعالى نحله مع بعض كده. هنا مستر هنا لتر بي. اول حاجه قال لي مستر A B C D. نغير بس لون القلم بتاعنا نجيبه لون جميل كده، نجيبه الريد. proportional يبقى خلاص يا مستر انا هعمل استفيد ايه؟ ما هو قال لي proportional هقول له مستر A over B equal C over D equal constant M. then ال A equal BM and the C equal DM. تمام هبدأ بقى مستر اجيب ال left hand side وال right hand side. هنا مستر left hand side اللي هو مين left hand side؟ اللي هو A over B minus A equals ال A هنا يا مستر اللي هو equal BM يبقى write up BM over ال B still B minus ال A اللي هي BM برضو. هاخد يا مستر common up BM زي ما هي BM والدينومينيتور تحت مثلا ناخده common ال B and open bracket B divided B equal 1 minus BM divided B equal M. ايه ده يا مستر up في B وهنا في B cancel B with B then the left hand side will be equal M over 1 minus M. ده ال left hand side. نروح هنا مثل right hand side equal what؟
right hand side يا مستر اللي هو C over D minus C. السي عندي اللي هو مستر اللي هو الدي ام، والدي هنا يا مستر اهي ماينس، والسي عندي اللي هي دي ام. برضه هنا مستر الابر نيوميريتور زي ما هو دي ام اهوت، تحت مستر ايه الكومن هنا الدي، ناخده كومن فاكتور، فاضل لي 1 minus m، cancel دي with دي، the right hand side will be m over 1 minus m. ايه ده يا مستر؟ left hand side equal right hand side therefore or then خلاص كده مثلا عملنا البروف بتاعنا ال A over ال B minus A equal ال C over ال D minus C. تمام كده يا شباب، انا شايف اللعبة سهل جدا مفيهاش اي مشاكل خالص. تمام، نبدأ نعمل الاريز بقى عشان نفضي مكان الحل عندنا. نجيب له تاني. طيب دلوقتي مثلا احنا في number 3 letter A if set ال X is set of 2, 3, 5 and the Y is a set of 4, 6, 8, 10 and R is a relation from X to Y where A relation B means 2A equals B. دي مصر relation بتاعتنا for all A belong to X and B belong to Y. Write relation and represent it by arrow diagram and show that R is function or not. أول حاجة مصر عندي هنا أجيب relation بتاعتي اللي هي 2A equals B. مين يا مستر النمبرز اللي هنا او الاليمنت اللي times 2 will be equals b؟ 2 times 2 equal 4، يبقى انا عندي مستر هنا 2 وال 4، و 2 times 3 equal 6، يبقى خلاص يبقى 3 و 6، و 2 times 5 10 يبقى 5 and 10. دي الريليشن بتاعتي. هبدأ مستر هنا اعمل ريليشن number 3a a relation. عندي اول حاجة مستر 2 و 4 3 و 6 and finally 5 and 10. تمام، دي الريليشن بتاعتي. قال لي مثلا represent by arrow diagram، خلاص سهله جدا نعمل الارو diagram. هعمل الكولومز بتاعتي اهي بتاعت الارو diagram الاكس والواي. تمام، نحطهم هنا مستر قصاد بعض كده. دي هنا مستر هنا اكس، ودي هنا مستر هنا واي. الاكس فيها element 2 3 5، هنا مستر 2، هنا 3، وهنا 5. والواي عندي مثلا 4 6 8 10، يبقى هنا 4 وهنا 6 وهنا 8 وهنا 10. هبدأ كده مثلا اعمل جوين بقى الاليمنتس اللي 2 و 4، يبقى اعمل مثلا هنا ايه ارو من 2 ل 4. بعد كده مثلا 3 و 6، خلاص يا مستر هنا برضه اهو 3 و 6 5 و 10، ادي 5 يا مستر و 10 اهو. ده الارو دياجرام كده خلاص. سؤال جميل جدا ومضمون جدا ان شاء الله في الامتحان. هنا مثلا بيقول لي show that R is a function or not. هنا مثلا R دي relation دي function or not. امتى تكون function؟ لو ال elements of X appear just once or only one time as a first projection in order pairs of relation، يبقى هي خلاص ايه يا مستر؟ يبقى هي function. انا عندي element ال X اللي هي 2 3 و 5. ال 2 appear just one time and 3 once and 5 also once. يبقى اقول له مستر R is a function. وما انساش اقول له از وات. هو قال لي شو فانكشن اور نوت، بس هو ما قاليش هنا واي، بس انت خليه اعملها احتياطي عشان ان شاء الله في الامتحان هيقول لك برضه واي، فتبقى انت عارف. طب الواي مستر هنا تبقى ايه؟ هقول له as each element of x appear once as a first projection in order pairs of relation. تمام؟ طيب نبدا مثلا نروح هنا letter B. find the number of that if we added it to each term of the ratio 7 to 11 it becomes 2 over 3. معنى الكلام ده يا مستر بالعربي كده ان في نمبر هيعملوا add يعني بلس للتو تيرمز دول للريشيو ديت، هيبقى الريزلت becomes 2 to 3. معنى الكلام ده يا مستر انا هنا في نمبر 3 letter B. معنى الكلام ده يا مستر ان انا عندي ريشيو 7 to 11 او 7 over 11 دي لما اعملها بلس نمبر like x، يبقى اول حاجه let number is x. فقلنا 7 plus x over 11 plus x equals what? The result becomes what? become 2 over 3. تمام، يبقى اقول له مثلا 7 over 11 هعمل plus numbers up and down، عملنا خلاص الاد اهو، يبقى becomes what? 2 over 3، يبقى equal 2 over 3 and then criss cross. تمام، هعمل criss a cross. يلا اول حاجه 3 times 7 equal 21 plus 3 times x 3x
equal 2 times 11 22 2 times x equal 2x. هنجيب يا مستر اللي هو يا مستر الاكس في 1 ترم والنمبرز في ترم تاني. ف 2x يا مستر وديها الترم اللي هناك، و 21 يا مستر هجيبها الترم ده. 3x زي ما هي، 2x هنا بلس 2 فتروح هناك تبقى minus ايه؟ minus 2x equals 22, and here 21 positive will be negative in the other side will be minus 21. 3x minus 2x equals x equals 22 minus 21 equals 1. Then the number will be 1. Clear يا شباب؟ هنا شباب ال value of x أو ال value of number will be 1. يبقى نفس ال number will be 1. Move to the next page. النهارده شوف احنا نقف لحد ميدل 1 بس، كفايه عليكم عشان ما نبقاش برضه بحبش الفيديو يكون طويل قوي، وان شاء الله مره تانية نعمل حلو مع بعض موديل 2. طب هنا مثلا نمبر 4 بيقول لي f set ال x 1 3 5 and r is a function. هنا خلاص بيقول لي ال r هي function، تمام؟ مش بيقول لي اعمل لي proof هي function ولا لا، هنا بيقول لي ال r is function on x where r equals what؟ here انا عندي هنا order pairs اهو في set ال relation a3 b1 and 1 5. find the range of the function. احنا على طول عارفين مثلا الرينج اللي هو مين؟ اللي هو يا مستر ايوه السكند projection في relation ده الرينج. يبقى هنا مثلا نمبر 4 letter A. اول حاجه مثلا عندي هنا الرينج اللي هي مين؟ ايوه مثلا السكند projection اللي هو ال 3 وال 1 وال 5. 3 1 5 between braces. تمام. هنا مثلا بيقول لي the value of a plus b. هو عايز الفاليو بتاعت ال a plus b. مستر طب انا هعرف ال a وال b دي منين؟ قال لك واحده واحده. مش هو قال لي relation دي مستر on x؟ يا مستر يعني المفروض هي x product x، يعني اكيد ال x دي مستر appear just one time as a first projection. يعني دي مستر المفروض عندي هنا first projection one time. انا عندي ال 1 موجوده خلاص، انا مش هختار ال 1. ال a وال b ممكن واحده فيهم تبقى 3 والتانيه تبقى 5. قال لي مستر لو ال a equal 3 يبقى اكيد البي بكام؟ يبقى اكيد البي ب 5. ما ينفعش الاثنين يبقوا نفس الحاجه عشان هي فانكشن، فما ينفعش يبقى هنا 3 وهنا 3، لا هي اكيد واحده 3 والثانيه ايه 5. طب لو البي يا مستر هي اللي ب 3 يبقى الايه هي عكسها، يبقى البي هي ال 5. لو البي هي اللي ب 3 يبقى الاي هي اللي ايكوال ايه 5. فبصينا هنا مستر الاي 3 او 5 والبي برضه 3 او 5. انا عايز الصم بتاعهم a plus b. لو قلنا الاي 3 والبي 5 الصم بتاعهم ب 8، ولو قلنا البي هي اللي 3 والاي هي اللي 5 برضه الصم بتاعهم ب 8، يبقى له a plus b equals 3 plus 5 او 5 plus 3 equals 8. يبقى a plus b equals what؟ equals 8 في الحالتين. تمام؟ طب نبدأ نروح مثلا هنا letter b. هنا مثلا اهو inversely مثلا هنا اهو variation اهو inversely variation اهو. الانفيرس فاريشن لو يا شباب سهله برضو خالص، احنا خدنا سؤال على دايركت فاريشن من شويه. نبدا دلوقتي ناخد سؤال هنا على الانفيرس. بيقول لي واي. هنا مثل دي يا شباب بتتقرا ازاي عشان تبقى انتوا فاهمين، عشان في ناس كتير ما بتعرفش تقراها. يا اما تقولوا الواي varies directly with 1 over x، او اقول له الواي varies inversely with x. تمام. طيب and y equals 3 when ال x equal 2. تمام. اول حاجه هو عايز الريليشن between x and y. تمام يا مستر هقول له على طول كده هنا letter b نغير الكالر نرجع على الازرق تاني. هو قال لي يا مستر هنا عندي الواي اهوت، يبقى الواي relation equal ايه؟ equal m over x عشان ده inversely. تمام. يبقى m over x. طب لو دايركت يبقى y equal mx. تمام. هعمل ايه يا مستر؟ هقول له بقى يا مستر هعمل ايه؟ انا عايز relation يبقى عايز اجيب value of m، يبقى خلاص هعمل satisfy للواي ب 3 والاكس ب 2. يبقى اقول له مستر at x equal 2 and y equal 3. هنا مستر الواي نشيل احط مكانها 3 بتاعتها equal m up او الاكس هنا مستر equal 2. خلاص كده يا مستر انا عايز اجيب الفاليو اوف m، يبقى الام equal هنعمل كريس كروس 2 times 3 equal 6. يبقى الام مستر equal 6. يبقى الريليشن هنا ايه يا مستر؟ يبقى الريليشن equal الواي equal 6 over a over x. دي يا مستر الريليشن بتاعتي. تمام كده دي ايه الريليشن. نيجي بعد كده مثلا بقول لي the value of y when ال x equal 1.5. سهلة جدا. أنا عندي يا مستر هنا ال y وال x دولت اللي هما x1 و y1 على جنب هنا نكتبهم عشان خاطر ما تلخبطوش. أنا عندي مستر x1 اللي هو 2 وعندي y1 اللي هو 3، وهنا هو مديني ال x 1.5 دي ال x2، يبقى ال x2
equal 1.5 وعندي الواي 2 دي اللي انا عايز اجيبها يا مستر. هو عايز الفاليو اوف واي. طيب دي مستر انفيرسلي منساش، يبقى اقول له y1 over y2 equal ايه بقى؟ x1 over x2؟ no ده انفيرسلي، يبقى x2 over x1. واعمل بس satisfy خلاص بقى الفاليوز اللي عندي. الواي 1 هنا مستر 3، الواي 2 انا عايزها اسميها واي، الاكس 2 هنا يا مستر 1.5 والاكس 1 هنا ايه 2. هعمل ايه مثلا؟ عايز اجيب الواي، يبقى الواي equals اهو 2 times 3 divided 1.5. تحسب على طول بالكالكوليتر، انا على طول هنا 1.5 يدينا 1، 1.5 هنا يدينا 2، 2 times 2 equal كام؟ equal 4. يبقى اقول له مستر هنا الواي equal 4 at الاكس equal 1.5. Number 5 letter A representing graphically the function f of x equal x minus 3 all to the power 2. تمام يا شباب، دي الفانكشن بتاعتي. والاكس مستر belong to closed interval 0 6، يعني الاكس can be what can be 0 1 2 3 4 5 6. تمام. وطبعا هدي طالب مني الحاجات اللي احنا عارفينها، اللي هو طالب مني الفيرتكس بتاعت الكيرف اللي هو الفيرتكس بوينت، وطالب مني minimum value او maximum value، بس هو هنا قايل لي minimum value، وطالب مني الاكسس اوف symmetry equation بتاعتها. تعال نبدا يلا نشتغل مع بعض. طبعا هنحتاج جراف بيبر اهو يا مستر، السؤال عندنا اهوت. هنبدا نجهز تيبل عشان خاطر نجهز فيه الفاليوز بتاعتنا. انا حطيت هنا مثلا عملت تيبل اهوت فيه الاكس وفيه الواي، وكاتب الفانكشن اهوت فوق مني عشان خاطر اعملها منتال. طبعا في ناس هتجيب الفاليوز دي كلها عن طريق الكالكوليتر، مفيش اي مشكله خالص في الكالكوليتر، بس احنا هنعملوها هنا منتال هنا مع بعض بسرعه كده. هنا مثلا بيقول لي اف اكس اكس ماينس 3 تو ذا باور 2، والتيبل عندنا اهوت. دلوقتي بس انا هبدا اجيب الواي. الواي يا ولاد اللي هي الاف اكس، الواي هي الاف اكس. هنا مثلا عملت ساتسفاي لو الاكس بزيرو، 0 ماينس 3 نيجاتيف 3 باور 2 ايكوال 9. يبقى اول حاجه مثلا عندي هنا هيبقى ايه 9. اللي بعديها يا مستر لو حطينا 1 1 ماينس 3 يبقى نيجاتيف 2 باور 2 يدينا ايه 4. وهنا مثلا 2 ماينس 3 نيجاتيف 1 باور 2 it will be 1. 3 ماينس 3 0 باور 2 equal 0. وحطينا 4 ماينس 3 1 يبقى يدينا 1. 5 ماينس 3 2 باور 2 4. و6 ماينس 3 3 باور 2 يدينا 9. لو خدنا بالنا هنلاقي هنا 9 9 4 4 1 1 وهنا في 0. اكيد طبعا اللي في السنتر دي هي دي الفيرتكس بتاعتنا، هي دي البوينت بتاع الفيرتكس بتاع الكيرف اللي هي بوينت 3 و0. يبقى اول حاجه عايزين نجيبها من غير ما قبل ما ارسم اي حاجه خالص، هقول الفيرتكس بوينت او الفيرتكس اوف ذا كيرف از 3 و0. يبقى اول مثلا هو ذا فيرتكس اوف ذا كيرف is what is 3 0. طبعا نعمل شويه نبدا نعمل ريبريزنت ليها ونشوف مثلا هيطلع معانا الفانكشن ازاي. اختار طبعا حاجه جميله شويه زرقاء. هنا قال لي بوينت 0 و 9. طبعا الزيرو اللي هو الاوريجينال بوينت اللي في النص هنا ده هنا الزيرو. تمام. قال لي 0 و 9 0 and 9 on y axis. بعد قال لي 1 و 4. قال لي 1 and go up and 4. 2 1 2 and 1. 3 و 0 3 in x and 0. 4 1 4 and 1. 5 and 4 5 and 4. 6 and 9 6 and 9. وهبدأ كده مثلا اعمل join للفانكشن دي كلها by using your hand. هعمل لها ايه join. يا رب تطلع جميلة بس. هبدأ هنا من تحت احسن. سامحوني شباب لو شكلها طلع مش لطيف شوية عشان خاطر التحكم هنا في الكمبيوتر بالبن اللي معايا مش زي البن طبعا في الكراسة بتاعتنا وكده، بس تقريبا هتبقى شبه كده. تمام. دي كده شبه هنا الفيرتكس بوينت، بس طبعا بالبنسل وفي الجراف هتبقى طبعا تطلع مظبوطة جدا. طب نبدأ نجيب مستر هنا بقى من البوينت دي. ممكن اقدر اجيب مستر الحاجات اللي عايزها تانية. ممكن اجيب المينيمم فاليو واجيب الايه الايكويشن او بتاعة الايه بتاعة الاكسس اوف سيمتري او لاين اوف سيمتري. على طول يا مستر اول ما يعوز منك المينيمم فاليو على طول المينيمم فاليو اللي هي الواي كوردينيت اللي هنا اللي هو الواي ده المينيمم فاليو. ده المينيمم فاليو اللي هو بتاع الواي اللي هو الزيرو. يقول مثلا اقول له ذا مينيمم
value of function equal كام؟ هنا 0. طب والاكسس اوف سيمتري الايكويشن بتاعتها اللي هي مين؟ x equal 3. حتى الاكسس اوف سيمتري اللي بص هو اللاين اللي هنا ده بيعدي هنا على الفيرتكس بالظبط. فالايكويشن بتاعته هيبقى الاكس ايكوال كام؟ الاكس ايكوال 3. بقول له مثلا زي equation of axis of symmetry or line of symmetry اللي هي مين يا مستر؟ اللي هي x equal 3. يبقى تاني شباب ان ممكن شبه هنا من الفيرتكس بتاع الكيرف اجيب منه الحاجتين دول من غير اي دروينج خالص. المينيمم فاليو اللي هو الجزء بتاع الواي ده، والجزء اللي هو بتاع الاكس دوت هقول له x equal 3 بدل ايه؟ الايكويشن اوف axis of symmetry or line of symmetry. نبدا بقى نروح للمثال اللي بعده. letter B calculate the arithmetic mean and the standard deviation of the set of values. ومديني set of values هنا. طبعا اللي شايف الارثمتيك مين عندك 3 تايبس، يا اما هيديك فاليو زي دي كده وطبعا دي اسهل حاجه، وفي هيديني التيبل اللي هو بتاع الفريكوانسي. في منها 2 تايبس، يا اما هيديني تيبل فريكوانسي عادي خالص، يا اما هيديني السيتس مع تيبل فريكوانسي. تمام، هما تقريبا نفس الحاجه. فهو عندي 3 تايبس دول وليهم 3 ربع اللي بيهم تقريبا اخر 2 بتوع فريكوانسي شبه بعض، هو بس ايه لما بيديني سيتس في ستيب زياده لما بجيب الاكس اللي هو السنتر اوف سيتس. تمام، دي بقى تافهه جدا. تعالوا نحلوها مع بعض شباب. بيقول لي كالكوليت ارثمتيك مين ومديني فاليوز اهوت. تعالوا نحلها يا مستر هنا في مكان فاضي جميل كده. مديني الفاليوز بتاعتي. الفاليوز بتاعتي اللي كانت ايه مثلا هنا في لتر بي؟ الفاليوز كانت عندي اللي هي ال 8 وال 9 وال 7 وال 6 and 5. هو عايز الارثمتيك مين اللي هو المين اللي هو الاكس بار، وعايز الستاندرد ديفيشن. كده كده اصلا عشان نجيب الستاندرد ديفيشن لازم نجيب المين، فاحنا مش هنعمل حاجه غريبه. هو اقول له اول حاجه المين اللي هو الاكس بار ايكوال يا مستر ايكوال السم اوف فاليوز over the number of values equal السم اوف فاليوز انا هعملهم كلهم يا مستر بلس. فهقوم قايل له بقى ايه يا مستر؟ هقول له 8 plus 9 plus 7 plus 6 plus 5 over the number اعمل لهم count 1 2 3 4 5 over 5 equal كام يا مستر؟ طبعا اعملها بالكالكوليتر يطلع معايا equal 7. يبقى دوت يا مستر انا عندي المين بتاعي اللي هو 7 وده اول required هو طالبه مني. ابدا اجيب الستاندرد ديفيشن. الستاندرد ديفيشن يا مستر بتاعي اللي هي ديت equal ايه؟ square root summation of x minus x bar all to the power 2 over n. تمام، هبدا هنا مستر اجهز التيبل بتاعي اللي هبدا اشتغل عليه. هعمل التيبل. احنا دلوقتي مش محتاجين الدروينج ديت، ممكن اعملها ريموف عشان توفر لنا مكان. تمام، نبدا مستر نجهز التيبل بتاعنا هنا في الجزئيه ديت. نعمل التيبل بتاعنا هنا. التيبل بتاعنا يا مستر هيكون في اول حاجه عندي هنا الاكس، وتاني حاجه يا مستر هيكون عندي الاكس ماينس اكس بار، وبعد كده هيكون الاكس ماينس اكس بار باور 2. فنيجي مثلا هنا مستر نكتب اول حاجه عندي هنا. انا عندي هنا مستر الاكس، وهنا x minus x bar، بره هنا اقول له x minus x bar all to the power 2. الفاليو بتاعت الاكس عندي اللي هي موجوده عندي يا مستر هنا اللي هي ال 8 وال 9 ال 8 وال 9 وال 7 وال 6 ومعانا هنا ايه؟ ال 5. لو عملنا x minus x bar، x bar عندنا ب 7. 8 minus 7 equal yes equal 1. 9 minus 7 2. 7 minus 7 0. 6 minus 7 negative 1. 5 minus 7 negative 2. وبعد كده هعمل لهم باور 2 عشان نجيب x minus x bar all to the power 2. باور 2 هيدينا 1، باور 2 هيدينا هنا 4، باور 2 هيدينا 0، باور 2 هيدينا 1، باور 2 هيدينا 4. وبعد ده كله مثلا هجيب طبعا السمشن. انا محتاج السمشن للاكس ماينس اكس بار باور 2. هنا السم اللي هو السمشن بتاعتنا. هعمل سم اللي هو بلس لكل ده 1 و 4 5 بلس 0 5 5 and 1 6 and 4 equal 10.
وابدا يا مستر هنا ارجع تاني هنا standard deviation equal square root اعمل bracket summation for x minus x power to the power 2 equals كام؟ جبناها هنا equal 10 يبقى write up 10 over n اللي هو number of values كنا قايلين number of values اللي هو 5 يبقى equal square root 10 divided 5 equal 2 وبالكالكوليتر شباب تطلع approximately equal 1.41. وبكده شباب احنا وصلنا لحد نهاية الفيديو بتاعنا وكده خلصنا موديل 1. انتظرونا ان شاء الله في فيديو جديد هنكمل ريفيجن ونحل موديل 2 وان شاء الله برضو لسه فيه برضو هنحل برضو موديلز بتاعت الجيومتري والتراك. يلا جود باي.